بالسوق. ربوق ربوق حاجة تضلك معجوق. ربوق ربوق كاسد قلبك بالسوق. ربوق. شحات نوري عند بوري واحد طفران هفيان، هذا هو المستر دبلان. نحن سألنا عنه القنصل مطرح ما كان، قالنا هذا كل عمره بيعناني. فيا أصحاب الشرف بيات البنات بهالضيعة، من حين استلامكم هالمكاتيب لا تستقبلوه، لا هو ولا سمساره الحكوجي ابو فارس. يا عيب الشوم عليكم، شو انعمت قلوبكم تتجوزوا بناتكم لواحد غريب مش معروف قرعة بيو بنين، وفي عندكم بهالضيعة شباب بيصفوا رقبته مثل هالأشراف سبع ونصر ومخول. انخجلوا. الأمضة الأمضة. شو بحط الأمضة يا سبع؟ بدناش نمضي أسامينا، خليها مشكولة. فإذا نحط الجمعية. أيوة نحن الجمعية، وهلأ بتكتبوا شمية مكتوب منه، وبهالليل بتبرموا على كل بيت عنده بنات وبتشلحوا له مكتوب من الطاقة. الليلة بدنا نبسط له المسبحة. وهم وهم، شو هالوهم؟ ولو كل أهل الضيعة مشغولين بالمستر دبلان، كلهم بدهم يجوزوا بناتهم. الحق هالشايب ابو فارس اللي داير فيه من بيت البيت يتغدى ويتعشى على حسابه. بسيطة بسيطة، خلينا نهدوا قدام الجمعية. بدنا نعمل إرهاب. لا تنسوا لا بيت اللي عنده بنت، اللي عنده صانع، اللي عنده بقرة، كلهم تشلحوا لهم كتيب حتى ما يغشون هالنور الأندبوري. يلا يا شباب، نحنا نحنا ونحنا نحنا لولا نحنا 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 ونحنا نحنا لولا نحنا نحنا رجال الجمعية، جمعية الإرهابية، نحنا ضد الغربية اللي بيحتلوا مطارحنا. نحنا نحنا ونحنا نحنا لولا نحنا رايحين نحنا نحنا مشتدين نحنا نحنا عم بنغني حمقانين وفوق النجم تقطعنا. نحنا نحنا ونحنا نحنا لولا نحنا نحنا نحنا. زيارتك بألف زيارة يا مستر دبلان. أنا بشكر الشيخ أبو فارس اللي عرفني على هالبيت، مدموزيل سلمى والست شو اسمك؟ لطيفة. الست لطيفة، I see. وحياة معزتك يا مستر دبلان انه بنات الضيعة كلهم بكفي وسلمى بكفي، بنت راقي وبتفهم وبتليق فيك اذا انوجدت بمجتمع كبار. الله يخليك يا عمي ابو فارس. ولو يا سلمى، وان شاء الله يتم اللي بفكرنا يا مستر جبلان وتصير صهر الضيعة وبعمر لك فيلا على هالمطل قد قلعة بعلبك. شوف يا مستر دبلان، لو ما الله راضي عليك ما كان وقعك بين ايدين هالشهم الشيخ ابو فارس، تعرفك على هالبنت الحلال يلي انت اول شاب محاكيته. ليك ليك كيف احمر لونها يا حرام، بعدها بتفهمش بهالشغلات. Yeah I see. وانا كمان عجبني الشعر الاحمر مثل ممثلات هوليوود. هيدا خلقة ربه، وهي اذا اخذتها معك لهيك البلاد ما بتنعرف. بتريد نمشي يا مستر جبلان؟ Yes. لوين عمي ابو فارس؟ معزومين على العشاء عند بيت المختار. طيب بتشرفونا بكره؟ شو يا مستر جبلان؟ Well منشوف بكره. رح نجي رح نجي. ابو فارس نحن قرايب، ابدناش تغيم هون وتشتي غير مطرح، هقتو بنام على ايدك. ما بيصير الا على خاطرك، ما تخافش. يلا مستر جبلان. Good night. مع السلامة. شفتك يا سلمى قديش عجبه شعرك لما صبغتيه احمر، دايما اسمعي مني. بس شايفتلك بيت المختار عم ببوبوا له تيلزقوا له بنته. انت سايري ابو فارس وما عليكيش، راح يصير عمرك 30 سنة بدك تضلي بلا جازة. وهيئته بارد. بارد؟ بكره بيحمى، منوقف له ربوق. ربوق؟ مين؟ في غير سبع؟ بكره بنعزم سبع على السهرة وبتصيري تحكي قدام المستر دبلان، بيتحمس وبيخطبي. هيك الرجال. ليكي هالمكتوب بالطاقة، مين شالحه؟ اسمعي تشوف. شيخ شو بقول؟ لا لا كله مثبت بالمستر دبلان وابو فارس. مش ممضي؟ في امضى الجمعية وبيقولوا انه سبع ونصري ومخول بيسوا رقبته. قولك مش هن مقهورين منه؟ اذا كان هيك نجحنا. المهم هلا نلاقي سبع. بيقولوا لي سبع وجماعته عم بيسهروا عند ليلى بنت المعلم صالح. انا رايحة افتش عليه. نحنا نحنا لولا نحنا راجعين، نحنا نحنا مبسوطين، نحنا نحنا عم بنغني فرحانين وفوق النجم تقطعنا. نحنا نحنا ونحنا نحنا لولا نحنا. الله يبسطكن يا شباب. ايش بدك يا لطيفة؟ وين كانت هالسهرة؟ بكرة بتعرف وين كانت، بكرة بيفقع اللغم وبتفرض المذبحة. سبع، اسمح لي بكلمة. تكرم عيوني، انطروني يا شباب. قولي يا روحي قولي. ولك يا سبع، هالبنت رح تجن فيك. أنا مجنن 1000 وحدة على شكلها، خليها تفقع تستاهل. بس مش قصور، هي بتحبك وأنت بتحبها. أنا بحبها كمان؟ ميني؟ سلمى. يي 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 هالعبدي بدي اياها. روح روح شوف كيف صارت شقرة حمرة. شو عملتي لبويا؟ أشرت؟ صارت مثل الارتستات. وزغرتي لها تذكرتها؟ سكوت سكوت، ايه روح بكره بصر لها بالقهوة. ايه ايه اليوم ايام العرسان في غير المستر دبلان صار طالع بكل الفناجين. هاي بدها من هالشكل، مروق صوبة بكره وبتحكوا بخاطرك. مع السلامة مع السلامة يا شباب. شو؟ بين شغل الجمعية بين. قال سلمى بعتي وراي بتحبني، ولو صار بدي مين يرد البنات عني كمخول. الله يخليك، إذا مش قادر تلحق أنا بروح أسهر عنك عند ليلى. معلوم معلوم، ليك ليك رح أعطيك ليلى، دبر حالك عندها، وأنا بتفضل سلمى. وأنا يا شباب هيك بطلع برا؟ دخيل الله طول بالك أبو دربكة، رح مندبرك. شو أنا مش ابن الجمعية؟ خلص خلص الجمعية رح بتدبرك، بس خليني اروح شوف بكرة سلمى. وعتوقفك ربوقها. بكرة بنشوف. تبقى ميل على جيرتنا وارتاح بساحتنا، وبخيال سياج جنينتنا منتذكر عشرتنا. تبقى ميل وارتاح تقطف لك تفاح، تقضي يومك بجنينتنا ونجدد صحبتنا. تبقى ميل على جيرتنا وارتاح بساحتنا، بخيال سياج جنينتنا منتذكر عشرتنا. الله معك يا ست. اهلا بسبع. شو ما بتعرفيني؟ ولو كسبع نسيتني. يه مينك يا اختي؟ وين شايفك؟ قطيعة، أنا سلمى. يا نوسي يا نوسي، كيف صرتي؟ وعجبك هالشعر الأحمر؟ شو بدل صوفك؟ هيدا خلقة ربه. انت بعتي وراي؟ ايه صحيح مثل ما قالت لي لطيفة. شو قالت لك؟ عيب عيب. ليش عيب؟ فإذا أنا بحبك. معلوم بتحبني ومن هيك بعت وراي. وليش بعتي وراي؟ تنقعد هيك بس؟ ايه نقعد حد بعضنا ونحكي. وبجرسوناج الناس؟ يموتوا. وبتخليني اغمزك. وكيف لكن؟ هلا عشية بالسهرة بغمزك قدام الناس. ايه عشية بدك تيجي تبصر لي بالقهوة. تكرمي تكرمي. عشية عشية. قالوا لنا بيزور فرشنا الطريق زور، وعسياجنا الغويان يتموج المنتور. قالوا لنا بيلوح قلنا اسكتي يا جروح، ويا قلبي هاليوم يمكن بحبه يبوح. نصري نصري، توقف تحت الدرج وبعد شوي بتفوت تعزم سلمى على مشوار، فاهم؟ طيب. وانت مخول بتفوت بالسلة بعد منه، وانا فيت قبلكم. يلا. دم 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 دم. مساء الخير يا جماعة. اهلا وسهلا بسبع. بعدنا عم نقول كنه بيجيش. يلا طبيتو طبيتو الفنجين. عدت نشوفك بالاول. يلا يا سلمى، هذا فنجانك؟ هذا فنجانك؟ لوك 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 لوك، شو عجايب عجايب فنجانك. شوفي انت في وراكي واحد ختيار سمسار مقلعجي ضريب شقوف بده يبيعك لواحد غريب مثل ما بيع شايبته بنفس اركيله، عرفتي؟ قولي ينعل شايبته. يقطع شايبته. وبدك تنعزمي على مشوار، هلا بخبروك. سعيد يا جماعة. اهلا بنصري. كيف جرى؟ كلفوني ناس اعزمك على مشوار بكره. مين مين؟ طولي بالك طولي بالك، عود يا نصري عود. صدق البرج ولا ما صدق؟ صدق. وجاييكي سلة كرز هدية، وبالنص 3 تفاحات ونجاستين، هلا بتوصل. سعيدة. أهلا بمخول. تفضلوا سلة هالكرز وفي بالنص 3 تفاحات ونجاستين. ليش معذب؟ هاي ناس قرايب كان بيعتينا. شو هالبرج كسبة؟ يلا تنكمل، عود حدد حدك نصري مخول عدو، جايك عريس من حالاته من صفاته، شب طويل طولي، وشه دور رغيف الكماج، أحسن شباب هالضيعة، عرفتيه؟ مين؟ أنا. مش عاجبك؟ بلا بتعجبها، انت زينة شباب هالضيعة. نسيت قلك بدك تستلمي مكتوب من الجمعية، شلحولك اياه من الطاقة ولا بعد؟ فإذا انتو الجمعية. ومن شو عرفتي؟ من خطك. هيدا مش خطه. فإذا خطك يا نصري. دخلكون مين رئيس هالجمعية؟ هاي بتلات روس. وشو غايتها؟ هاي لا تحرق ولا تغرق. غايتها شحت المستر دبلان من الضيعة هو سمسار ابو فارس. وغايتها تجوز بنات وشباب الضيعة لبعضهم، بدكن أشرف من هالغاية؟ الله ياخد بيدكن. يلا يا نصري هات لك شي موال. يلا نصري اطلع لك شي طلعية. اطلع اطلع اطلع. سماع. حلوة جميلة ساحرتنا عيونها، جوات قلبي بضمها وبصونها يابا. عرفتي يا مين؟ اوف، كل ما التفتت وحنت على القمر بيصير يتفيا بريف جفونها. بيصير يتفيا بريف جفونها. سعيد يا جماعة. أهلا بأبو فارس وبالمستر دبلان. أهلا فيكم. شو عاشقة بين سبع والشباب هون؟ مين سبع يا ست؟ شو اسمك؟ لطيفة. Oh I see يا ست لطيفة. دخلك سكوت، هيدا سبع قتال قتلة هو ورفقاته. وشو بدهم؟ بدهم البنت بالقوة. I see. يا ابو فارس ما عرفتنا على الاستاذ. ولوكا مخول ما سمعتوا فيه؟ لا. حضرته المستر جبلان المغترب الشهير. يا مستر جبلان بتعرف الشباب؟ Oh yes yes، سمعت اللازم. وبعد ما عرفنا القصد من زيارتكم للبيوت، المستر جبلان بده يصير صهر الضيعة. وانت شو وظيفتك معه؟ عم عرفه على الناس. يعني سمسار. لك ابو فارس شغلتك مش مزبوطة. ها؟ ليش يا سبع؟ لانه ما خليته لبيت، لازم يحس في شباب بدها تروح تسهر وتلفي. روحوا، مين ربطكم؟ هذا مش كلام، نقوا بيت وروحوا عليه. روحوا مثلا عند بيت المختار. ابدا، بنت المختار بتخص الجمعية، روحوا عند ليلى بنت المعلم صالح. ما بيصير، بنت المعلم صالح بتخص الجمعية كمان. طيب الهون. ابدا، هون مركز الجمعية. حيرتونا يا شباب، نحن نقينا سلمى وما بقى نغير. سلمى خطيبة سبع، هلا بصرنا بالقهوة وطلع هو العريس. وبدنا نخطب بكرة. No، نحن بدنا نخطب اليوم. ما بيصير شي بلا اذن الجمعية. جمعيتكن فارطة. دخلكن لا تزعلونا المستر دبلان. ايه ايه دخلكن شرشوح القرقة. قولي له يضب هالغليون ويمشي اشرف له. روقوا يا شباب شوي، ليش ما بنسأل سلمى شو رايها؟ احكي يا سلمى. قولي مين بدك. أنا بدي المستر دبلان، بحبه وبدي سافر معه. فهمت. روحي روحي، وإن لقيت أعتق منك رجعي، اللي من جيلك جوز ولادهم. Yes، أنا بدي هيك. مفهوم، ادري ولقيت غطاها. باركولو للمستر دبلان، باركولو. ايه باركولو، احتل القلعة، مبروك. روح روح، الله يهنيك، بس لاقي يا مستر دبلان، لا تقربهاش للمي، بتحل البوية عنها. قوم يا شباب، حكاية وغلطة. روح روح، انت ربو وبتضلك ربو. بخاطرك يا سمسار العرايس، بخاطرك. يلا يلا، وهم وهم، كله حب وهم. ربو ربو ربو، حاجة تضلك معجوق. ربو ربو، كاسة قلبك بالسوق. صاروا كم مرة مرة تعشق وتصفي مرة، قضي عمرك محروق بتشم وما بتدوق. روق روق يا ربو. ربو ربو، حاجة تضلك معجوق. ربو ربو، كاسة قلبك بالسوق. ربو ربو ربو، وهم وهم.